السلام عليكم ومرحبا بكم مرة أخرى في كويزين منى هاوس. نتمنى يا ربي تكونوا في أحسن الأحوال. اليوم بغيت نشارك معكم واحد الاقتراح ديال الكاطو تيجي زوين، ما فيهش بزاف ديال لي زانغريديون، ما عندناش بزاف ديال المقادير، والطريقة بسيطة وسهلة، والنتيجة كنكونوا حصلنا على واحد الكاطو ولا حلوة اللي كتجي بحال لي ميني طارت، عجينة وحدة ديال بحال صابلي. وفي التزيين يمكن لكم تخرجوا منها بزاف ديال الاشكال. يعني حنا غادي لا باز غادي نصايبوا عجينه ديال صابلي، وفي التزيين يمكن لكم تخرجوا منها بزاف ديال الاشكال وديال الانواع. كيبقى لكم نتوما الاختيار، يمكن لكم تزينوها بالكاوكاو، باللوز، بلا كريم باتيسير، بالشوكولات، داكشي اللي متوفر عندكم. فكرت هكا وقلت نوجد هاد لي ميني تارت ولا هاد الكاطو، بيسكو تيجي زوين، تيجمع ما بين لو غو ديالو ما بين الملوحه والحلاوه، تيجي رائع. غادي نوجدو معكم وغادي في الاخير غادي نوريكم باش غادي نزين. انا دابا غادي نعطيكم غير الطريقه ديال العجينه. هنايا درت واحد شويه ديال الكاوكاو كيتحمر او ميم طون. غادي نشوف معكم الطريقه الكلاسيكيه ديال العجينه ديال الحلوه. عندي هنايا 3 ديال البيضات، غادي ندير 3 البيضات وانا كنخدم، وانا غنعطيكم المقادير او ميم طون باش ما نطولش عليكم بزاف، ما تملوش لا فيديو. دونك 3 البيضات. عندي هنايا كاس ديال السكر سنيده، نفس الكاس اللي عبرنا به السكر غادي نعبروا به الزيت، كاس ديال الزيت. هذه الطريقه التقليديه الكلاسيكيه اللي كنا كنوجدوا بها هكا، الغريبه اللي كتكون عاديه. عندي هنايا قشور ديال الحامض، انا اختاريت لو غو ديال الحامض. بغيتو ديروا فاني ديروه، بغيتو ديروا لاي حاجه بغيتو تنسموا بها، القشور ديال الليمون، قشور ديال الحامض. وعندي الملح، واحد راس معلقه صغيره ديال الملح. غادي نخلط هذا الشيء بالفوي ولا نخدمو بيدينا كاريمون. نخلط حتى يذوب ليا السكر، وغادي نزيد عليه 3 ديال لي مورسو ديال الفرماج. باش قلت لكم لو غو ديال هاد الكاطو تيجي ما بين الملوحه والحلاوه، تيجي رائع. لو غو ديالو زوين بزاف وساهل، فيش بزاف ديال الحويجات، النتيجه تتكون زوينه. لا ديفيرونس كاينه في التزيين، يعني في الطريقه ديال التزيين ديالو كل واحد يمكن لكم تخرجوا منه بزاف الاشكال. هاد العجينه وحده تخرجوا منها بزاف ديال الاشكال. في الاخر غادي نوريكم انا من بعد ما نوجد لاطاط، غنوريكم باش غادي نزين، باش اختاريت انني نزين اليوم. دونك من بعد ما داب ليا السكر غادي نزيد 3 ديال الحبات ديال الفرماج المثلث العادي. وعندي هنايا 500 غرام ديال الطحين الابيض، وخماره ديال الحلوه غادي ندير النص ديالها، ما نديرهاش كامله. غادي نخلط هذا الفرماج حتى يذوب ليا مع العناصر اللي عندي. غادي نبدا نزيد الطحين بشويه بشويه، وغادي نزيد معاه داك النص خماره، ما نديروش خماره كلها حتى تجمع ليا العجينه مزيان. بيان سور ما كتسدلك ما والو، بغيتو تخدموها في العجانه، بغيتو تخدموها بيديكم، اللي عندكم. اللي عنده عجانه بغى يخدم بالعجانه يدير الفوي في الاول حتى يطرب مزيان داك الزيت والسكر والبيض، من بعد كيدير داك لو كروشي باش كيزيد الطحين. انا غنخدم هنايا بالفوي عادي ولا بيديا. اللي دوب ليا داك الفرماج غنبدا نزيد الطحين تدريجيا مع داك نص خماره ديال الحلوه حتى تجمع عندي العجينه تماما. ملي جمعتها هكا تتجي بحال هكا، ما تجيش تجي قاصحه شويه. غادي نحاول نرش شويه ديال الطحين، حيت هاد العجينه كتكون فراجيل، تتكون رطبه، يعني كتكون شويه خفيفه. خصنا نمشيو معاها بالخاطر. هكا نطلقها بالدلاك. الا شفتوها كتلصق لكم شويه، نعطيوها شويه ديال الطحين باش تبقى مقاده. غادي نسرحها بحال هكا، وغادي نديرها في شي بلاطو ولا شي حاجه هكا اللي كتدخل للثلاجه، وغادي نخليها ترتاح شويه في الثلاجه تقريبا واحد نص ساعه ولا ساعه الا ربع، ما كيطرى لها حتى شي حاجه. ولو بوت باش العجينه ديالنا تبقى لا تيكستور ديالها تقصح شويه. هادشي علاش غنديروها في الثلاجه،
باش ما تبقاش هكا مرخيه وتعطينا الطوع، حيت الا ما درناهاش في الثلاجه غادي فاش غنجيو نطبعوها ولا نشكلوها غادي تعوج لينا، ما غيبقاش الشكل ديالها زوين بيسكو العجينه رطبه بزاف. دونك داكشي علاش خصنا ندخلوها للثلاجه باش تقصح شي شويه. وكيف ما قلت لكم حتى في الطليق هكا ملي نكونوا كنطلقوا بالمدلك نرشوا الدقيق باش ما تلصقش لينا. فوالا نتوما كتشوفوا انا طلقتها، ما تكونش رقيقه وما كتكونش غليظه. راكم عارفين القياس ديال الحلوه اللي كتكون هكا ديال الطابع قداش خصها تكون في الغلط، يعني ما تكونش رقيقه بزاف وما تكونش غليظه بزاف. خديت انا هاد البلاطو لبست ليه البابي سولفوريزي على اساس باش نطبعها نهز ديريكتومون البابي سولفوريزي نحطو في لاطا اللي غادي تدخل الفران. غادي نهزها بحال هكا بالمدلك، نسرحها في البلاطو وندخلها ترتاح كما قلت لكم نص ساعه في الثلاجه. دوزت تقريبا واحد نص ساعه خليتها ارتاحت على خاطرها في الثلاجه. كتبان لي العجينه شدت راسها شويه ولات قاصحه. خديت هنايا جوج ديال الطوابع، واحد كيكون صغر من واحد باش ناخذ ان سيركل، يعني نقطع الطبعه الاولى هكا. غادي نقطع ان سيركل ونقطع الدبليج ديالو. داكشي باش خديت واحد يكون صغر من الاخر. نتوما كتستعملوا الطابع اللي عندكم اللي كيبقى بخاتيك، هو هذا اللي عندي ساهل في الخدمه. الدبليج كنديروا ليه بحال هكا، من بعد ما درنا لو سيركل كنجيبوا اللي صغر منه. يمكن لكم ديروه هكا مشنف باش ناخذوا الدبليج. والدبليج غادي نديروه فوق من هاد لو سيركل، يعني حتى كنكمل هاد العجينه اللي عندي كامله وكندهن بواحد شويه ديال البيض هنايا وكنحط لو سيركل فوق من القرص وكندخلهم يطيبوا، يعني واحد فوق واحد، لو سيركل فوق الدبليج فوق لو سيركل، باش ملي يطيبوا كيطيبوا ملاصقين. وحاجتي بهم انني نعمرهم من الوسط. داكشي باش قلت لكم كيجيو بحال دي ميني طارت. دونك غنكمل انا هاد الكميه اللي عندي كامله، غادي نستفهم في لاطا. الفران غادي نسخنوا على درجه حراره 170 180. وكاين فوا كيبان لكم اللون ديالهم بدا كيتحمر كنخرجوهم من الفران وكنخليهم حتى كيبردوا تماما، عاد كندوزو باش كنزينهم. غادي نصايب معكم وحده. ديجا انا صوبت وحده هنايا باش تشوفوا الطريقه. دونك هذه غادي نحاول نهزها ونديرها في اللاطه. كتمشيو معايا بشويه حيت العجينه كتكون شويه رطبه باش ما تعوش ليكم. دونك هنايا انا عندي لو سيركل الوسط لتحت باردون، والفوق درت فوق منه داك الدبليج بحيث انه كتجيني خويه الوسط هنا باش ملي طيبوا نعمرها. فوالا دونك هكا غادي نحطها في اللاطه من بعدهم واحد شويه على بعضياتهم. غادي نصاوب معكم وحده. لو سيركل الاول ها هو خصني الدبليج فوق منه. غادي ناخذ شويه هنا، خديت شويه ديال البيض ديال البيض غير شويه من الجناب باش يلصق ليا باش في الطياب ما يطيحش. غادي ناخذ هذاك الدبليج وغادي نحطو فوق من لو بروميير سيركل. فوالا ونقاد برك عليه واحد شويه باش يشد بلاصتو، باش يعاود يشد لا فورم ديال الطابع. كندخلو هكا من الفوق وكنعاود ندورو صافي وكنهزو بحال هكا باش كتجيني حفيره الوسط وكنستفهم في اللاطه. نعاودو وحده اخرى. فوالا نسيركل شويه ديال البيض ديال البيض من الجناب غير شويه باش يلصق. غنهز هذاك الدبليج وغادي نحطو الفوق. فوالا ساهله ماهله، خصها غير شويه ديال الخاطر.
هاد العجينه معليش غادي نعاودو نجمعوها ونعاودو نطلقوها. فوالا نبرك شويه باش يشد لينا، قلنا لا فورم عاود كندخلوه وندورو هكا. فوالا ما كتجي لا عوجه لا والو بحال هكا. دونك غنكمل هاد الكميه اللي عندي وندخلهم حتى يتحمروا ونخرجهم من الفران. هنا باش نزين البسكوي ديالي خديت داكشي اللي موجود عندي، يعني كتشوفوا داكشي اللي عندكم في الدار. خديت هنايا شويه ديال لا كريم باتيسيير، وخديت هنايا شويه ديال الكونفيتور يكون هكا اللون ديالو حمر باش كيجي الشكل ديالو زوين. خديت شويه ديال الكاوكاو حمرته وهرمشته طحنته. لا عندكم اللوز كلكم تعوضوه باللوز ولا بلي زاموند اي فيلي. خديت هنا شويه ديال الكوك، وهنايا ذوبت شويه ديال الشكلاط اسود، درت معاه شويه ديال لا كريم فريش، ولا كديروا شويه ديال الزبده معاه باش ما يبقاش جامد، يعني كيجي كوم اون غاناش، كيجي هكا سائل. وخديت شويه ديال السكر كلاصي هنايا، والشكل ديال البسكوي ملي كيطيب كيجي بحال هكا، كيجي محمر. يعني ها نتوما شفتوا الشكل ديالو، كيجي داك القرص التحتاني وفوق منه داك الدبليج باش كيعطينا ديك الحفره الوسط باش يمكن لينا اننا نعمروها. دابا غادي ندوزو باش نشوفوا الطريقه ديال التزيين ديالو. انا غناخذوا هاد 3 ديال القطع ديال البسكوي. وحده غادي ندير فيها هنايا الشوكولات، كيجيو بحال دي ميني طارت، بحال لي طارتوليت، كيجيو زوينين المذاق ديالهم. داك البسكوي كيجي هشيش بداك الفرماج اللي درنا فيه. هنايا تنديروا لا كريم باتيسيير، ما نكتروش بزاف. وهنا تنديروا داك ها نتوما شفتوا وحده فيها لا كريم باتيسيير وحده فيها الشوكولات، وحده غادي نديروا فيها داك الكونفيتور يكون اللون ديالو احمر باش كيجي في المنظر هكا زوين. فوالا دونك غنكملوا بحال هكا. غناخذ هاد الشيته، غندوز شويه ديال نورمالمون خصني ندير الناباج، مي انا ما عنديش الناباج. غادي ندير غير شويه ديال الكونفيتور هكا من الجنب. غادي ندوزو هكا في الكوك. وغادي نعمرو بلا كريم باتيسيير. التزيين نتوما اللي كتحكموا فيه، كتزينوا كيف ما بغيتو نتوما، كيف ما حبت خاطركم، او داكشي اللي كنقول دائما اللي موجود عندكم. ها هو الشكل ديالها ديال الاولى. هذه اللي درنا فيها نورمالمون كان عليا ندوز الكاوكاو هو الاول عاد نعمر الوسط، مي بون سي با غراف. انا غادي نحاول معاها ندوزها هكا شويه ديال الكاوكاو. فوالا دونك ها هي الثانيه، وهذه غادي نحاولوا اننا ندوزوها في السكر كلاصي ولا الكوك اللي بغيتو. المهم داكشي اللي موجود عندكم. انا غادي نكمل بهاد الطريقه، وملي نكمل الكميه اللي عندي غادي نتلاقاو باش نشوفوا الشكل النهائي ديال هاد لي بسكوي ولا هاد الكاطو. الشكل ديال لي ميني بسكوي ولا لي ميني تارت ديالنا هكا فارسي بلا كريم باتيسيير بالشوكولات وبالكونفيتور. هادو هما الاشياء اللي اعتمدت انا في التزيين ديال هاد لي ميني تارت ولا هاد لي غاتو. دونك كيجيو زوينين بزاف وكيجيو هشاش، يعني حتى لا تيكستور ديال البسكوي كتجي هشيشه والمذاق رائع زوين. انا حيت ديجا جربتهم، سي بور سا كو عارفه لو غو ديالهم زوين بزاف. نتمنى انكم تجربوه. وشفتوا معايا بان المقادير ماشي شي حاجه اللي كثيره، يعني داكشي اللي غادي نحتاجو باش نصاوبوا هاد الحليوات للصباح ديال العيد.
العيد ولا هكا في الايام العاديه ولا الكوتي، كيجيو رائعين وبالزربه كنوجدوهم. نتمنى انا الاقتراح ديال اليوم يكون عجبكم. نتلاقاو ان شاء الله في اقتراح اخر، الى اللقاء.